قول لي هذا امتى غتخلص حسابه؟ هذا غادي تخلص حسابه. هو راجل بنادم حطها عاد يمشي وملي كبرت وليت تقول لهم سكتوا ما راه ما هزنا ما كاينش اللهم يا رب انه كان لي ابوان شيخان كبيران وكنت لا اخبر قبلهما اهلا ولا مالا، فانا ابي ذات يوم طلب الشجر. يعني هذا كان شيطان كان كيمشي للغابه ويقطع وليدات يديرهم ظهره للسوق يبيعهم ويشري زويته وتميرات ويشري سكر كراوات، راه ما كانش سكر واتاي بزاف. هذا راك تقدر الكلام. شوف واش كيشري من زوين تا ولا كيشري من تا ويجي. فانا ابي طلب الشجر فلم اروح عليهما حتى ناما. اللي جيت ديت هنا الصواب والله مسكين خدام جيت الغابة وجبنا في الحوال لا حمر جاي غرقان يا مخبر، فوجدتهما نائمين ناس فحلبت لهما غبوقهما. مشيت للنادى حلبت ديك الحليبه اللي كنعطيهم وصوتها وجديتها وفيضها ودارت فيها مضافات واصبحت شرابا مستساغا طيبا. طويل ديك الحليبه شوف زادوا على الحرب الماكلة ديال زمان، وهاد الاكلة باقا حتى الان الغبوق، خصوصا النافسات كيديروا لهم حليبه وبيضات وكيطيبوهم بواحد الطريقة تولي نافعة. فحلبت لهما غابوقهما فأتيتهما بغابوقهما فوجدتهما نائمين فكرهت استيقاظهما. صوت ديك البركة ومشيت وقفت على راسي لقيتهم ناعسين. ماشي ماني انا راه كعزه خدام ونجي ولا كذا ولا عرفت يا شادك ويا بالك، لا الوالدين ما تاكلوش على الزوجة ديالو. ماشي يجي انظرا الوالد بغيت يجي الاول ما انظرا الوالد، لا ما كيتكلش الوالدين على مراته ولا على ولادو، أين بهما نفسه. فكرهت استيقاظهما، ما بديتش نفيقهم خاصة في نعاسهم. فلبثت والقدح بيدي، بقيت واقف والزليفه في يدي اللي هذيك البركة ما نوصلش خاصة في نعاسهم حتى برق الفجر. حتى هذه المدة ديال الصباح يا شيخ هذا الخدام دار الخدام وجاو بيته. يا شيخ هذا هو اللي فيه ماشي الوالد هذا اسمها راه ما سير الاب ولا الام اللي كتقول لها اختي ما خصك تكلمي بهذا الشيء ما كيديش تعرفيه، بحال قلتي ليه سير ريح تسنى الموت، بقيتي عليه حطمتي ليه النفسية ديالو حطمتي. كيقول له ودي انت ما بقيتي صالح حتى حاجة، سير تريح تسنى الموت تجيك. شتي كاع ما بغيتي تموت لا اليوم ولا غدا، طولتي سير تريح سير تريح. الوالد تاش خرجك، الوالد انت مالك اش خرجت ديري؟ لا انت خارجه شي ديالي ولا خارجه وتعالي نزيد شوية وتقول لك راني دير كذا كذا ولا زيد انا ما بديتيش انا ما غتركبش عليك، ولكن الراحة ديالها غتطلع لهنا للسماء تكتب في اللوح المحفوظ، لانك كيتي قدامها قلتي لها زيدي روحك او يديرها ما تديش زيدي راه او ما وما غتبغيش تركب غتخاف عليك وغتكون هاك مشعبوبه غتقول لك لا وليدي لا لا او كتخاف عليك. شحال شي واحد عمره المولى بواحد عرفك راه ما غيركبش ما غيخاف عليك، ولكن عرفتي الفرحة ديالك كيفاش. عندك تدور في الحياة. حطمتي كتقرب ليه الموت 20 عام. لان النفسية ديالو مرضات، يقول لك سير ريح، اش خرج.